السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حبيت نهضر على فيما يخص l'AADL 3 هذه. يعني صراحة والله غير يعني صادفتوا الشعب، أنا نقول لك بكل صراحة صادفتوا الشعب، يعني ما كانوش يستناو هذه الأسعار هذه. هذه أسعار يعني غالية بزاف، غالية بزاف. وهضرنا احنا قلنا بالك زعما توفوا مع الشعب تعاونوه، وعلى بالكم باللي هادو اللي ماركاو l'AADL 3 معظمهم ما عندهمش. وقلت لكم دائما باللي هادو ناس شهارين، هادو ناس زادوا لهم 500,000، لو كان ما زادوا لهمش 500,000 ما يقدروش يماركوا l'AADL. انا نقول لكم بكل صراحة، بكل صراحة ما كناش نستناو هذا المبلغ، ما كناش نستناو هذا المبلغ هذا تاع 43 مليون و300 F4 و 34 مليون و300 F3، ما كناش نستناو فيها صراحة. وانا كاينه حاجة اللي نلومها قبل ما نلوم هاد الاسعار اللي دارتها وزارة السكن، انا نلوم الناس اللي كانوا في التيك توك، الناس اللي كانوا يديروا يحموا البندير. انتم اللي كنتوا تحموا البندير، واش ربحتوا؟ عندكم شهرين وانتم هو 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 تكتبوا وديروا ال prix 44 45 46، وانتم ماشيين راكم دايرين même pas l'AADL. انتم مازالكم جايحين، مازالكم عندكم مازالكم مراهقين، مازالكم مراهقين. الناس زواليه، الناس يتسنى مساكن، الناس يتسنى، كاين اللي باع الذهب تاعها، كاين اللي باع سلف دراهم، كاين اللي سلف مسكين 27 مليون، عنده اربع دراري، عنده خمس دراري، كاين اللي يسلف مسكين 30 مليون. ياك يعني هذه الاسعار يعني ما كناش نستناو فيها صراحة، والله ما كنا نستناو فيها. ماذا بكم عاودوا راجعوا الاسعار هذه، وديروا في بالكم باللي الناس تقلقوا، وديروا في بالكم باللي الناس الشعب تقلقوا، ودخلوا لمواقع التواصل الاجتماعي وشوفوا الناس كيفاش راهي ت résister، شوفوا الناس كيفاش راهي رافضه هذا الشيء، وشوفوا مليح انتم هذا الشيء. ماذا خذوا قرار واحد اخر، ماذا بكم تنازلوا على القرار هذا. ماذا بيا الحكومة، وزير السكن، وزير ورئيس الجمهورية يعاودوا يتنازلوا على هذا القرار اللي داروه. 43 مليون حاجة راهي غالية بزاف، راهي غالية بزاف 43 مليون صراحة. وكاين بزاف ناس انسان مساكن رجالهم ميتين ما ماركاو l'AADL، وكاين ناس مساكن قلت لكم زواليه. وانا اللوم دوك اليوم انا اللوم الناس اللي كانت دير اسعار من راسها، كانت ماركي 47 وحد ماركي 45، مديتو نظره، ياك مديتو شغل نظره لوزارة السكن باش تشوف الناس كيفاش راهي تشوف فيكم. ياك انتوما هادو التيك توك ومواقع التواصل الاجتماعي، انتوما اللي درتوا الفتنة، والله غير درتوا فتنة. والله انا نقول لكم درتوا فتنة كبيرة بالاسعار الوهمية اللي درتوهم ما قبل ما يصرح الوزير، ما قبل ما يصرح الوزير. واليوم السعر غالي. سيد الوزير المحترم ربي يجازيك، السعر غالي بزاف. رئيس الجمهورية تبون، انا نقولها لك سيد الرئيس، السعر وليك غالي. هادو اللي ماركاو l'AADL 3 زواليه، هادو زواليه. قلت لكم لو كان ما عطاتلهمش الحكومة 500 الف زادت لهم العام اللي فات، ما يماركوش l'AADL. كانوا فرحانين، ولا هذا القانون داروه، هذا السعر داروه باش يتنازلوا الناس. انا نقول للناس ما تنازلوش، ما تنازلوش، ولكن زيدوا ديروا المنشورات وكتبوا وقولوا سيد الرئيس وسيد الوزير هذا السكن ما ناش قابلين. يا خويا العزيز ربي يجازيك، درت لنا السعر ما نقدرولوش خويا. هذا ما كان déjà ناس راح تشري ديار ما بالش كاع راح تشري، ما على بالهمش كاع. خلصت دراهم وراح تشري، ما على بالكش كاع راح تشري. déjà لازم الانسان يخمم شوية على الناس هذوما. رانا في مرحلة حرجه، انا في مرحلة الناس راهي مقلقة مقنوطه هكا. ربي يجازيكم عنا كل خير. عاودوا راجعوا لنا هذه الاسعار، هذه الاسعار انا نقولها لك سيد الرئيس، هذه الاسعار غالية بزاف، والشعب تاعك ما يقدر لهاش، وما يقدر لهاش الشعب تاعك. والشعب تاعك زوالي، الشعب تاعك مسكين ما عندوش، الشعب تاعك مسكين فرحان، كمل له الفرحة تاعو. والله العظيم اليوم الناس تبريزات كاع، تبريزات كاع يتيك. والله ولي التوفيق، وان شاء الله ربي يوفقكم ويعاونكم تعاودوا تراجعوا هذه الاسعار. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.